ديال المعادلات الزمنيه وكيفاش نحدد التعبير ديال الثوابت ا و طو. وقلنا ان طو فهي ثابته الزمن اللي كتساوي ار سي. دونك دابا غادي نهضروا على هاد ثابته الزمن طو، كيفاش كنحسبوها ميديانيا وشنو هو البعد ديالها، يعني شنو هي الوحده ديالها. صافي. دونك مادام ان قلناها ثابته الزمن يعني غتكون الوحده ديالها بالسكوند يعني، ولكن خصنا نبينوها. واضح؟ اول حاجه غنشوفوا الطريقه باش كنحسبوها ميديانيا. دونك غناخذوا جوج منحنيات، هذه في حاله ديال الشحن وهذه في الحاله ديال التفريغ. دونك هنا في حاله الشحن وهنا في حاله التفريغ. صافي مزيان. دونك هنا في حاله الشحن التوتر اي سي كيتزاد حتى تيوصل للقيمه ديالو القصوى اللي هي ا. صافي. وفي حاله التفريغ دونك قلنا كينزل من القيمه القصوى ا حتى كتنعدم القيمه ديالو. واضح؟ كيفاش نحددوا ثابته الزمن طو؟ فكيعطيونا واحد المماس في اللحظات تي كتساوي صفر. دونك هذا هو المماس. صافي. دونك في هذه الحاله هذه كنجيو لنقطه التقاطع ديال المقارب مع المماس. دونك هي هذه نقطه التقاطع ديال هذه القيمه القصوى مع المماس. عفوا هي هذه النقطه فين تتقاطع المماس في لحظه تي زيرو والمقارب. دونك تناخذوا ديك النقطه وكنسقطوها على محور الزمن. دونك هاد القيمه اللي لقيناها هنا هي طو. الا كنا مثلا غادي نمساو فاصله خمسة واحد 1.5 يعني ان طو راه كتساوي واحد مثلا. دونك ماشي ديما واحد، ولكن على حساب القيمه اللي عاطينيهم هنا كنسقطها وتنشوف التدريجه شحال فيها. في الجزء في حاله ديال التفريغ كتكون بسيطه. دونك تنشوف المماس فين كيتقاطع مع محور الزمن. دونك هذه هي طو. تقاطعوا في واحد اذا طو كتساوي 1 سكوند، تقاطعوا في جوج اذا جوج كتساوي 1 سكوند، 2 سكوند ولا 1.5. دونك على حساب التدريجه اللي عطانا. مزيان. دونك طو قلنا ديما كنحسبوها ميديانيا. جيد. غتقولي لي علاش نحسبوها طو؟ دونك تنحسبوا طو باش نحددوا بها القيمه ديال ار اولا القيمه ديال سي. دونك مثلا مثال لقينا ميديانيا مثلا ميديانيا نجد مثلا ان طو كتساوي لنا مثلا 1 ملي سكوند. صافي. وتيجي تيقول لك علما ان ار مثلا كتساوي لنا 10 اوم. دونك احسب قيمه سي. دونك عندنا القيمه ديال المقاومه ار اللي خدمنا هي 10 اوم، وبغينا نحسبوا السعه ديال المكتشف شحال كتساوي. مزيان. دونك لقينا طو شحال كتساوي طو هي 1 ملي سكوند. دونك تنجيو تنقولوا ان طو كتساوي اش ار في سي. شنو بغينا نحسبوا؟ سي. دونك سي شنو غادي تساوي؟ غتساوي لنا طو على ار. بالتالي كنعوضوا. دونك التعبير عددي غنلقاو بلي سي كتساوي لنا طو اللي هي 1 ملي سكوند يعني 1 في 10 أس ناقص 3 على اش على ار اللي هي 10. دونك غتعطينا سي شنو هي 1 في 10 أس ناقص 4 فرد. دونك قلنا الوحده ديالها ديما بالفرد. دونك هذا هو علاش تنخدموا ثابته الزمن. دونك باش نحسبوا يا اما سي يا اما ار على حسب المعطيات اللي عاطينكم. واضح؟ جيد. دابا غادي نشوفوا ثابته الزمن والبعد ديالها. ملي تنقول البعد تعني الوحده. بغينا نبينوا ان طو لها بعد زمني. دونك تيقول لك بين ان طو لها بعد زمني، يعني الوحده ديالها خصها تكون بالسكوند، الملي سكوند، في الساعه. دونك عندها الوحده ديال الزمن. واضح؟ تنبداو. اول حاجه تنمشيو للتعبير ديال طو. شنو هو طو؟ دونك طو كتساوي ار سي. تنديرو هذا الرمز. هذا الرمز كيعني الوحده اولا البعد. دونك البعد ديال طو غيساوي البعد ديال ار في البعد ديال سي. دونك تنديرو معادله الابعاد. خصنا نجبدو دابا البعد ديال ار والبعد ديال سي وغنرجعو نعوضوه. تنمشيو لار. شنو هي العلاقه اللي فيها ار؟ دونك هي يو ار. دونك عندنا يو ار كيساوي ار اي. بالتالي الا بغينا ار شنو هي؟
دونك هي ار كتساوي لنا اش يو ار على ار. واضح؟ يو ار على اي عفوا. بالتالي تنقولوا ان البعد ديال ار فهو كيساوي البعد ديال يو ار على البعد ديال اي، اللي البعد ديال يو ار هو الفولت، البعد ديال اي هو الامبير. صافي. دونك هذا توتر بالفولت وهذا التيار بالامبير. مزيان، حنا لقينا ار، نرجعوا للسي. دونك عندنا اي قلنا كتساوي سي في دي يو سي على دي دو تي. الا بغينا السي هنا مباشره شناهي؟ دونك تندير هادي في هادي مقسومه على هادي، السي ها هي. دونك اي في دي تي مقسومه على دي يو سي. دونك اي في دي تي على دي يو سي. واضح؟ دونك الا بغينا البعد ديال سي هو البعد ديال اي في البعد ديال دي تي على البعد ديال دي يو سي. البعد ديال اي قلنا عباره عن توتر هي الامبير. المشتقه ديال الزمن كتعطينا ديما الزمن، يعني ما غاديش تبدل، يعني الوحده ديالها هي سكوند. وكذلك المشتقه ديال التوتر يو سي الوحده ديالها غتكون هي الفولت. صافي. اشتقينا توتر غادي يعطينا توتر. مزيان، ما تبدلش الوحده. وبالتالي غنرجعوا ومن البعد ديال طو شنو غادي يساوي؟ دونك غيساوي لنا البعد ديال ار اللي هو اش الفولت على الامبير نضربها في البعد ديال سي اللي هو الامبير في السكوند على الفولت. دونك كنختزل الفولت مع الفولت، امبير مع الامبير كتبقى لنا السكوند. بالتالي البعد ديال طو هو السكوند، كنقولوها من طو لها بعد زمني، ومن طو لها بعد زمني. واضح؟ دونك غنشوفوا اخر فقره عندنا في هذا الدرس اللي هي الطاقه المخزونه في المكتف. قلنا ان المكتف عباره عن جهاز كيتستارجا عفوا وكيديسارجا، يعني كيتشحن وكيتفرغ. دونك بالتالي غتكون عنده واحد القيمه ديال الطاقه اللي كيخزن في واحد اللحظه، وغتكون عنده واحد الطاقه قصوى اللي ممكن يخزنها. صافي. دونك غنشوفوا شنو هو التعبير ديال هذه الطاقه وكيفاش نحسبوها الا تطلب مني الحساب ديالها. دونك قلنا الطاقه المخزونه في المكتف كنسميوها او دو او لينيرجي الكتريك، كتساوي لنا 1 على 2 سي في اي سي او كاري. صافي. دونك كتساوي لنا 1 على 2 في السي اللي هي سعه المكتف يو سي. دونك السي قلنا بالوحده الفاراد، يو سي بالفولت، غتعطينا او بالجول. دونك الطاقه ديما كتكون بالجول. سميناها او دو او لينيرجي الكتريك حيت قلنا ان الطاقه اللي كيخزن المكتف راها عباره عن طاقه كهربائيه. دونك تيخزن الشحن الكهربائيه، وبالتالي النوع ديال الطاقه اللي تيخزن المكتف راه هي طاقه كهربائيه. واضح؟ وكتساوي 1 على 2 سي اي سي او كاري. 1 على 2 ثابت، سي سعه المكتف ثابته. دونك كل اللي تيتحكم لي في القيمه ديالها هي التغيرات ديال يو سي. مزيان. دونك مثلا عندي هذا المنحنى وطلبوا مني انني نحسب يو سي ولا نحسب الطاقه المخزونه في اللحظه 2 سكوند. دونك احسب الطاقه المخزونه في المكتف عند تا كتساوي لنا 2 سكوند. دونك تنرجعوا نفس التعبير وكنحسب. دونك او دو او غتساوي لنا 1 على 2 سي يو سي او كاري. صافي. دونك هي 1 على 2. مثلا السي نخدمو بالقيمه اللي لقينا في السؤال السابق هي 10 اس ناقص 4 نضربها في يو سي كنجيو. باش نعرفوا يو سي كنجيو. دونك اللحظه تي كتساوي 2 في المنحنى، دونك كنسقطها على الميبيان على المنحنى عفوا، وكنسقطها على يو سي المحور ديال يو سي. لقينا مثلا 10 فولت. دونك كنعوضو هي 10 اس 2 10 اس 2 10 اس 2 مع 10 اس ناقص 4 اللي كانت عندنا غتعطينا هي 10 اس ناقص 2. دونك هي 0.5 في 10 اس ناقص 2 جول. دونك او دو او غتساوي لنا اش؟ غتساوي لنا 5 في 10 اس ناقص 3 جول. دونك هذه هي القيمه ديال او دو او. دونك ماشي بالضروره غتلقاو هذه القيمه، دونك غتلقاو قيم مختلفين. اللي تيهمكم هو تعرفوا جبدوا يو سي ميبيانيه. دونك تنسقط على الميبيان. الا عطاوكم المماس الاغلبيه ديال الدراري كيمشي كيسقط على المماس وكيشوف النتيجه. لا، كنسقط على المنحنى ديال يو سي. مزيان.
الا قالوا لك احسب الطاقه المخزونه في النظام الدائم، دونك ملي نهضر على النظام الدائم اس كتكون ثابته، يعني ما كيعطيكش اللحظه واش في هذه اللحظه ولا في هذه اللحظه، ولكن في النظام الدائم ديما اس كتساوي قيمه ثابته اللي هي او. مثلا في هذه الحاله هي 12. دونك شنو غتقول؟ دونك او دو او غتساوي لنا 1 على 2 سي اس او كاري، دونك هي 1 على 2 سي او او كاري، حيت في النظام الدائم اس كتساوي لنا او. صافي وتنعوضو وتنحسبو. دونك هي 1 على 2 10 اس ناقص 4 في 12 او كاري، دونك هي 144 هي 1.4، دونك كتعطينا 0 شي حاجه. المهم الحسابات تحسبوها بالجو. صافي واضح مزيان. دونك هذه هي الفقره الاخيره اللي عندنا في الدرس. نتمنى ان الدرس يكون مفهوم. غنشوفوا فيديوهات اخرين اللي فيهم تمارين تطبيقيه. دونك الا عجبكم الفيديو ديروا لايك للفيديو وابوني في القناه باش ديما توصلوا بالجديد ديال الدروس والتمارين ان شاء الله.